مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. وياكم مهندس علي الخزرجي، اختصاص في الأنظمة الذكية. اليوم نحب نقدم لكم جهاز راقي ورائع، جهاز تحكم الستائر الذكي. طبعا هذا الجهاز مقدم بالتعاون بين شركتي جي ستار أصالة الكواز وشركة ألسا. هذا الجهاز عن طريقه راح تقدر تتحكم بغلق وفتح الستائر من نوع البكرة طبعا عن طريق تليفونك الشخصي. تعالوا وياي نراويكم شلون نفتح الجهاز ونراويكم شنو محتوياته. طبعا الجهاز يجي بالباكيت هالشكل، مقدم من شركة برونت اللي هي صناعة كورية. وهنا مثل ما تشوفون الكيو ار كود الخاص بتطبيق الجهاز، هنا الكيو ار كود الخاص بأجهزة الاندرويد، وهنا الكيو ار كود الخاص بأجهزة الايفون. هنا الخصائص مالته، اهم خاصية اللي هي التحكم الصوتي عن طريق أجهزة امازون اليكسا وجوجل هوم. وهنا ايضا تايمر او مؤقت فتح وغلق الستائر. نجي هسه نفتح الباكيت حتى نشوف محتويات الجهاز. مثل ما تشوفون هنا اول ما نفتحه يطلع لنا الجهاز اللي يحتوي على الموتور الخاص بفتح وغلق الستارة. وهنا ايضا اللاصق الخاص بتثبيت الجهاز على الحائط. وهنا عندنا المحولة اللي تعطينا باور او كهرباء الى الجهاز. وهنا ايضا عندنا الكتالوج الخاص بالجهاز. وهنا عندنا الرولات اللي يربط عليها حبل الستائر، اللي طبعا جاية بحجمين مختلفة حسب الستارة الرابطها. وايضا هنا عندنا البراغي تستخدم ايضا لتثبيت الجهاز على الحائط. تعالوا ويانا حتى نراويكم عمل الجهاز. نيجي هسه على التحكم اليدوي بالجهاز. مثل ما تشوفون هنا طبعا اكو دقمتين، واحدة صعد وواحدة تنزل. مثل ما تشوفون هسه حدوس دقمة التنزيل، هنا تشوفون تتحكم بتنزيل الستارة لغلقها. ومثل ما تشوفون هنا ايضا دقمة اللي صعد الستارة حتى تفتحها، لما ندوسها تصعد الستارة. هسه تعالوا وياي حتى نراويكم التحكم عن طريق التطبيق. مثل ما تشوفون هذه واجهة التطبيق اللي تقدر عن طريقه تتحكم بفتح وغلق الستارة. مثل ما تشوفون هنا تقدر تصعد للنص الستارة، هنا راح يطبق على الستارة الحقيقية هنا قدامنا. وهنا ايضا راح نرجع ننزل الستارة للربع عن طريق التطبيق. مثل ما تشوفون هنا للربع نزلناها.